ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في سورة الأحقاف لما ذكر الله عز وجل ما جرى مع هود في محادثته ودعوته قومه، قال ربنا سبحانه وتعالى: واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف إذ خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. فردوا عليه قائلين: قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. فرد عليهم هود قائلا: قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه، أي العذاب الذي طلبوا من هود أن ينزل بهم، العذاب الذي استعجلوه، فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا. فرد عليهم: بل هو ما استعجلتم به، ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. ففي هذه القصة وفي هذه الحادثة يبين لنا الله سبحانه وتعالى دعوة إحدى الرسل، دعوة أحد الرسل لقومه أن يرجعوا إلى ربهم سبحانه وتعالى، وكيف أن هؤلاء القوم ردوا دعوة هذا الرسول ولم يستجيبوا لها، بل استعجلوا العذاب. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. فرد عليهم هود قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به. أنا علي الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، أنا وظيفتي أن أدعوكم إلى ربي جل جلاله، أن ترجعوا إلى دين الله سبحانه وتعالى. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم، لما رأوا العذاب عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا. ظنوا أن هذا العارض عارض ممطرهم وأنه
عز وجل إليهم. ولكن في الحقيقة كان هذا العارض ليس عارضا ممطرا، وإنما هو عذاب قد ساقه الله عز وجل إليهم، فلما رأوه قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. وختم الله عز وجل هذه الآيات بقوله كذلك نجزي القوم المجرمين. فقوله جل جلاله كذلك نجزي القوم المجرمين لا بد أن يقف عندها الإنسان وقفة تدبر. فالقوم الذين يجرمون قد يرسل الله عز وجل عليهم عذابا كالعذاب الذي أرسله الله عز وجل على قوم عاد. القوم الذين يجرمون قد لا يكونون أعز عند الله عز وجل من قوم عاد، فالذي عذب قوم عاد لإجرامهم قد يعذب غيرهم أيضا لإجرامهم. وما الذي جرى عندنا البارحة عنا ببعيد؟ مطرنا، ولعل الناس ظنوا أن هذا خير ساقه الله عز وجل إليه. ولا يشك اثنان عاقلان أن هذا من عذاب الله عز وجل الذي ساقه إلينا، وما ذاك فيما يظهر إلا لبعد الناس في أيامنا عن دين الله سبحانه وتعالى، ولأن الإجرام فشى بيننا، ولأن الفحش انتشر بيننا، ولأن البعد عن دين الله عز وجل بترك الواجبات وانتهاك المحرمات قد استشر بيننا. وهذا كما قلت لا يختلف فيه اثنان، لا يختلف اثنان عاقلان أن الذي جرى من عذاب الله عز وجل، لا يختلف اثنان عاقلان أن الذي جرى هو من جراء الذنوب والمعاصي التي يرتكبها بنو البشر. فالناس قد بعدوا عن دين الله، فجر كثير من الناس، تجرأ كثير من الناس على حدود الله عز وجل، بل حتى الذين يوسمون بالاستقامة، حتى اللي عاملين حالهم شيوخ، حتى الذين يظنون فيهم الناس الصلاح، والله لو فتشت في أنفسهم ولو فتشت في بيوتهم لوجدت عندهم جرأة على حدود الله سبحانه وتعالى، ولوجدت عندهم انتهاكا لما حرم الله عز وجل عليهم إلا من رحم الله عز وجل منه. الله عز وجل في كتابه ضرب لنا مثلا في الذي حدث في قوم سبأ. قال ربي وربك جل جلاله لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. فالناس إذا بعدوا عن دين الله، إذا فجروا وكفروا، فالله عز وجل قد يسلط عليهم جنوده، قد يسلط عليهم الريح، قد يسلط عليهم الأمطار المدمرة التي توقع الناس في مشاكل، التي توقع الناس في بلاء ومصائب. وقد يظن كثير من الناس في أول ما يمطرون أنهم مطروا خيرا، أنهم مطروا رحمة، فإذا بالأمر ينقلب عليه
فيتبين أن الأمر كان عذابا من الله عز وجل. أخبرت أمنا عائشة رضي الله عز وجل عنها كما في مسند الإمام أحمد أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا رأى ريحا أو غيما عرف ذلك في وجهه، عرفت الكراهية في وجهه صلى الله عليه وآله وسلم. فأخبرته أمنا عائشة رضي الله عز وجل عنها أن الناس إذا رأوا غيما فرحوا رجاء أن يكون فيه المطر، فقال عليه الصلاة والسلام: وما يؤمنني أن يكون فيه عذاب، وما يؤمنني أن يكون فيه عذاب، قد عذب قوم بالريح، قد عذب قوم بالريح، وقد تعرضت بعض الأمم للعذاب فقالوا هذا عارض ممطر. بل كان صلى الله عليه وآله وسلم إذا تخيلت السماء دخل وخرج وظهر ذلك في وجهه، أقبل وأدبر، فكانت أمنا رضي الله عز وجل عنها تلحظ فيه هذا الأمر. وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يجيبها بقراءة قول ربه جل جلاله عن قوم عاد: فلما رأوه قالوا هذا عارض ممطر. فكان صلى الله عليه وآله وسلم إذا مطرت سرعت، فكان يخاف صلى الله عليه وآله وسلم من هذا الذي يجري. اللي بتطلع على المقاطع التي صورت في عمان ونحوها تجد الناس يضحكون. بالله عليكم، من منا هرع إلى العبادة يوم جرى الذي جرى؟ من منا تذكر ذكر الله عز وجل والرجوع إليه بسبب الذي جرى؟ والله ما تجد هذا الأمر إلا عند أقلة من الناس مرحومين، قاعدين بيصوروا بيضحك، يرون العذاب أمامهم، يبا يبا يصل يبا يبا يبا، هذا الكلام الذي يصدر منه، بيضحكوا بيلعبوا، قاعدين يعذبون ويضحكون. ماذا تريد أكبر من هذه الغفلة؟ غفلة يعيشها الناس، قسوة قلوب يعيشها الناس لبعدهم عن دين الله سبحانه وتعالى، يرون العذاب أمامهم ولا يحرك فيهم ساكنا، لا يذكرهم بالرجوع إلى الله عز وجل. والله رأيت إحدى المقاطع سيل جارف يجري من أمام داره وهو يضحك ويعلق: يا بني إيش هذا؟ ولا تجد منه أي نوع من الخشوع والخضوع، لا تجد منه نوع خوف، بل حتى لو خاف، حتى لو أصيب بالذعر فإنما يخاف أن يموت، ولكن هل يتذكر أن يرجع إلى الله؟ والله بجوز لو غرق بيته كلياته ما يتذكر أن يذكر الله عز وجل. واحد فينا يفكر أنه يعصي الله عز وجل طول حياته، في لحظة الموت راح يتذكر أنه يذكر الله عز وجل؟ سيموت على ما عاش عليه، سيموت على ما عاش عليه. عشت على المعاصي والذنوب سترى العذاب أمامك ولا تتذكر ذكر الله، سترى العذاب يدخل دارك ولا تتذكر أن تتوب إلى الله، ستتذكر ما كنت تعيش عليه في هذه الدنيا. إذا ألم بك العذاب قد تتذكر مالك، جاهك، أولادك، زوجك، أما أن تتذكر أن تنطق بالشهادتين وقد أحاط بك الموت فلا، لأنك ما عشت معظما للشهادتين، ما عشت معظما لدين الله سبحانه وتعالى، وإنما عاش المرء منهم معظما للشهوات، معظما لمرادات النفوس. هذا الذي عاش عليه هذا الإنسان، وعليه سيموت إلا إذا أدركته رحمة من ربه جل جلاله. فيا عباد الله، لا بد أن يتعظ الإنسان بالذي جرى، لا بد أن يتعظ الإنسان بالذي جرى، وألا يمر عليه هذا الموقف مرور الكرام دون اتعاظ. فالله أسأل
أن يوفقنا وإياكم لذلك. أقول قولي هذا وأستغفر الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. من الأمور التي لا بد أن يعلمها كل مسلم أن الذنوب والمعاصي لها عقوبات، أن الذنب الذي يرتكبه المرء منا له أثر عظيم على واقعه وعلى حياته. فالمرء منا قد يبتلى بسبب ذنبه ومعصيته بالفقر، المرء منا قد يبتلى بسبب ذنبه ومعصيته بألا ننفر، المرء منا قد يبتلى بسبب ذنبه ومعصيته بجور الحكام، المرء منا قد يبتلى بسبب جوره وظلمه ومعصيته بتسلط أهل الكفر عليه. وهذا ليس كلام، وإنما هو كلام نبينا صلى الله عليه وآله وسلم. فقد صح عنه صلى الله عليه وآله وسلم كما عند ابن ماجه والبيهقي والبزار بإسناد صحيح حديث ابن عمر رضي الله عز وجل عنه قال: يا معشر المهاجرين 5 خصال إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤنة وجور السلطان عليهم، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا. ثم قال عليه الصلاة والسلام: ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم، وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا فيما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. هذا كلام نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم، وهو حديث صحيح يبين فيه النبي صلى الله عليه وآله وسلم آثار الذنوب والمعاصي على الأمم. يقول ربي وربك جل جلاله: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا؟ أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا؟ قل هو من عند أنفسكم. ويقول ربك جل جلاله: ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. أذاقهم الله عز وجل لباس الجوع والخوف بالذي كانوا يصنعونه بسبب ذنوبهم بسبب معاصيهم. قال الله عز وجل: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا. لما يا رب؟ لعلهم يرجعون. يذيقنا الله عز وجل بعض الذي ارتكبناه، بعض تركنا للواجبات، بعض تركنا للمحرمات، بعض انتهاكنا للمحرمات. لماذا؟ لعلهم يرجعون. ولكن أين الذين يرجعون؟ أين الذين يتوبون؟ أين الذين يؤوبون؟ أين هم الذين يتعظون بالذي يجري؟ يصور وهو يضحك، يرى العذاب بين عينيه وهو يضحك، يرى العذاب قريبا من بيته وهو يضحك. قلوب غافلة، قلوب ميتة بسبب الذنوب والمعاصي التي ارتكبوها. انظروا الذي يجري عنده في السنوات التي مضت. ننظر وننطر ولا نجد بركة هذا المال. والله في إحدى السنوات
مطرنا ولم أر من الخضار إلا شيء يسيرا، فتذكرت قول النبي صلى الله عليه وسلم: ليس السنة ألا تمطر، ليس السنة ألا تمطر، وإنما السنة أن تمطر ولا تنبت الأرض شيئا. ولكن السنة أن تمطر ولا تنبت الأرض شيئا. نحن قد نكون ممن منعنا زكاة أموالنا، قد نكون ممن لعبنا بالموازين ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين، بالقحط والجد وشدة المؤنة وجور السلطان عليهم. قاعدين بخرجوا على السلاطين حامين خبز، دون خبز الناس، وأنتم لا تعدلون في الموازين، يغشون. العدل مفقود عند كثير من الناس، سواء كان العدل الحسي أو العدل المعنوي. بتكوش جور سلطان، النبي صلى الله عليه وآله وسلم بين لماذا يكون جور السلاطين. بتكوش جور سلطان، ضبط الموازين تبعنا. بدكم مطر نستفيد منه، يكون غيثا يغاث به الناس وتغاث به الأرض، أخرجوا زكاة أموالكم، أخرجوا زكاة أموالكم. بتكوش الأمراض اللي الله أعلم شو مسمياتها الآن التي ظهرت، إنفلونزا الخنازير، إنفلونزا الطيور، إنفلونزا مش عارف إيش. بتكوش مثل هذه الأمور تظهر، ضبوا بناتكم، لا تخلوا بناتكم يطلعوا بهاللباس هذا. دعوكم من الفحش والخنا والفجور. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. خلاصة الكلام كله أيها الإخوة، هناك مرض موجود في جسد الأمة الإسلامية، إذا لم يعالج الناس أنفسهم من هذا المرض فإن الأعراض التي ذكرناها في حديث النبي صلى الله عليه وسلم، سواء القحط، تسلط الكفار علينا، جور الحكام، أمراض، أوجاع، أوبئة، ستبقى في جسد الأمة. والله ستبقى في جسد الأمة. هذا المرض هو المعاصي والذنوب. إذا لم يترك الناس المعاصي والذنوب سيبقون على حالهم. هي أسقط استنباط. شو صار؟ يقول لك إجا اللي ألعن منه إجا سيسي. إن عند الله حجاجين كثر، إن عند الله حجاجين كثر. بيروح فلان بيجي علنتان، بيروح علنتان بيرجع فلان، لأن المرض ما موجود في جسد الأمة. سلطوا علينا بسبب ذنوبنا ومعاصينا. ظلم العمال ظلمة الأعمال، وكما تكون يولى عليكم. هذا العبث الموجود الآن على الساحة الإسلامية من نسف دماء وانتهاك أعراض وضياع بلدان وصرف الجهود في غير ما فيه طائل، في غير ما فيه فائدة تعود على الأمة الإسلامية، كله من العبث. فنور النبوة حديث النبي صلى الله عليه وسلم يجسد لك السبب الذي نحن متعرضون بسببه لهذه الأمور التي نعيشها في أيام. فالله أسأل أن يبصرنا بديننا وأن يرجعنا رجوعا حقا إلى دينه، إنه سبحانه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها، اللهم انصر لهم ولا تنصر عليهم، وامكر لهم ولا تمكر بهم، وانصرهم على من عاداهم يا رب العالمين. اللهم وفق ملك البلاد للحكم بكتابك وسنة نبيك، اللهم وفقه لما فيه صلاح العباد والبلاد، إنك سبحانك ولي ذلك والقادر عليه. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا
أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا